سام وقت غرق شو كان إحساسه؟ قريت اللي كتبته؟ لولا خوفي على أمك يصير لها شي من تحت راسك كنت سلمتك للشرطة اليوم. بابا، كل هالشي بسببك انت منار. شو هو الشي الخطير ومين يلي حط لي اياه عندي بالبيت؟ افتحوا الباب، نحن الشرطة. امرأة، يوميا 6:45 المساء على MTV.